اهلا ومرحبا بكم في التوتوريال اللي غادي نحاول نعلمكم لانفورماتيك بور لي ديبيتون. دونك لا كنتي ان ديبيتون اللي عمرك ما دار لانفورماتيك وبغى يتعلم لانفورماتيك، هذه هي البلاصه اللي مزيانه لكم. دونك بور لي فغي ديبيتون اللي ما عمرو ما دار لانفورماتيك، اللي كنتي كتعرف لانفورماتيك هذا الشيء ما صالحش ليك. دونك باش نبداو ما خصك حتى شي انستالاسيون، ما خصك حتى شي حاجه، خصك غير ان اورديناتور و ان نافيغاتور دو طون شوا. انا كنصحكم تخدموا بكروم، جوجل كروم اللي مزيان للديفلوبمون. وباش نبداو خصنا نمشيو لهاد السيت playcode.io، وغادي تحلوا ان ايديتور دودون اللي غادي نكتبوا فيه الكود. دونك كنبداو في الاول نديرو اورغانيزيو شويه لاباج ديالنا باش نبداو نكتبوا الكود ديالنا. نحيدو علينا هاد فيو ويب سايت، غادي نسدو علينا هاد index.html، نسدو علينا هاد style.css، غنخليو هاد script.js. نحيدو علينا هاد الشي كلشي، نصغرو شويه الكونسول، فوالا نسدو علينا هذا نصغرو. دونك خلينا غير هاد البلاصه نكتبو فيها الكود، وهنا غادي نشوفو الريزولتا ديال الكود ديالنا. دونك في هاد التوتوريال غادي نتعلمو اول حاجه وهي كيفاش نكرييو دي فاريابل. لي فاريابل كاين دو تيب دو فاريابل، كاين اما اون كونستانت واما اون فاريابل. دونك اون كونستانت مثلا غنكريو اون كونستانت ا، غنعطيوها اون انيسياليزيوها ب 1. دونك قلنا سي اون كونستانت، هذا هو ليدونتيفيون، سميناها ا، وغادي نعطيوها هاد ايكال، هي غادي نعطيوها لا فالور 1 و بوين فيرغول في الاخر تاع باش نقولوا ان هاد لا فراس سالات. دونك ا سي اون كونستانت، ça veut dire ان عمرها لا فالور ديالها ما غادي تبدل في الفيتشر. الا جيت نبدلها مثلا نقول ا نعطيوها 2، خصو يعطيني ايرور، ها هو كيقول لك لا يمكنلكش تكمل، فهمتي؟ دونك هنا ا ما يمكنليش نعطيها اون اوتر فالور، نبدلها نعطيها 2. علاش؟ حيت سميتها سي تي كونستانت. فوالا سي كونستانت، دونك ا دائما تكون عندها لا فالور لي انيسياليزيت تاع الانيسياليزاسيون. لا كانت 1 تبقى دائما 1، كون عطيتها 2 تبقى دائما 2. L'autre type تاع les variables هي une let. كنقولوا let ça veut dire c'est une variable، يعني ان يمكننا نبدلوها في الفيتور. مثلا غادي نكري une variable b وغادي نعطيوها مثلا 1. دونك في الفيتور لو بغيت نبدلها لا فالور ديالها نعطيها مثلا 3، ما كاين حتى شي مشكل. دونك حنا غادي نعلمكم دابا كيفاش تافيشيو لا فالور نتاع اون كونستانت ولا نتاع اون فاريابل. دونك هنا مثلا ا عندها لا فالور هي 2، نتاكدوا نديرو كونسول لوغ 2 ا، ودائما بوين فيرغول على فان. كونسول لوغ هي افيشي ليا في الكونسول. دائما تكتب كونسول لوغ نتاع لا فاريابل اللي بغيتي غتعطيك هاد. مثلا ا هي 2، درنا كونسول لوغ 2 ا عطاتنا 2. دونك هنا مثلا عندنا b. b c'est une variable qui peut être changée dans le futur. Donc initialisina ب 1، نشوفو de console log 2b. a هي عطاتنا هي 1، شتي b هي 1. نديرو هنا بدلنا لا فالور عطينا هي 3، نشوفو واش بصح تبدلات هي 3. console log 2b هات b كانت هي 1، دابا افيشيناها، ها هي افيشيناها. من بعد درنا b هي 3 وافيشيناها، ها هي ولات 3. دونك كونسول لوغ سي جوست ان مويان باش تافيسي في الكونسول. هادي غتستعملوها بزاف هاد كونسول لوغ، كنصحكم تعقلوا عليها. غنوريكم ان هاد كونسول لوغ سي تري بويسون. يعني شوفوا مثلا كيف غادي نديرو. هنا انا عطينا غير ا، دونك ولكن باش هنايا كتشوف غير 2 1 3، ما كتفهمش منين جاي هادشي. دونك نحاولوا نبينوا ان هادشي رجعوه شويه بعيد. نديرو اون فراس، نديرو اون فراس نقولوا لا فالور دو ا اي، لا فالور دو ا اي هي ا، و ا سي اون كونستانت هي 2.
دونك بدلها لنا رجعها هي 2. هنا غادي نديرو مثلا لا فالور دو بي، ها هي لا فالور دو بي اي لا فالور دو بي اي، وغادي نشوفو شنو هي لا فالور دو بي. لا فالور دو بي هي 1. لا ميم شوز غادي نحاولو من بعد ما بدلنا بي ب 3 غنشوفو شنو ولات بي. نديرو لا فالور دو بي اي هي بي. دونك في الاولى كانت لا فالور دو ا هي 2، من بعد افيشينا لا فالور دو بي هي 1، ومن بعد افيشينا لا فالور دو بي هي 3. دونك شنو شفنا في الفيديو الاول ديالنا؟ شفنا كومون كريي اون كونستانت، كومون انيسياليزي اون كونستانت، كنقولوا سيت اون كونستانت، كنسميو الكونستانت، كنعطيوها لا فالور لا فالور ديالنا، وكنديرو بوان فيرغول. بوان فيرغول هي باش نساليو لا فراس ولا ستيتمنت ولا اللي بغيتو. من بعد كنديرو كونسول لوغ باش نافيشو في الكونسول. كونسول لوغ تعطيها اللي بغيتي، كدير مثلا بغينا نزيدو كتعطيها هنا اللي بغيتي تافيشي. مثلا عطيتها واحد لا فراس، ها هي افيشيتها، ودرت فيرغول وبغيت افيشي شنو كاين في ا، ها هي شنو كاين في ا هي 2. الا كنتي بغيتي تزيد مثلا شي حاجه اخرى تقدر ديرها. هانت شتي هات كونسول لوغ تاع هادي ا اي هادي، دوك هاي افيشات باش تفهموا كيفاش خدام. من بعد كرينا اون فاريابل لات هي انها يمكن لها تشونجي في الفيتور، وسميناها بي وعطيناها لا فالور انيسيال هي 1، هي 1. افيشيناها ومن بعد بدلناها. فوالا. دونك هذا هو التوتوريال الاول. حاولنا نتعلموا كيفاش نكريو دي فاريابل دو تيب اونتيي. من بعد في التوتوريال الثاني غادي نشوفوا لي سترينغ ونكملوا ان شاء الله. نشوفكم في الفيديو الجاي وشكرا.